عسلامة ومرحبا بكم. ان شاء الله الناس الكل تكونوا بخير. معكم سعيدة مصفار تيم ليدر جنة تبروير. اول حاجه ان شاء الله الناس الكل تكونوا بخير والناس الكل تكون شاده ديارها وربي ان شاء الله يعفو علينا وان شاء الله ينحي علينا الوباء هذا الكل. دونك تبروير ات هوم، تبروير ماهوش باش ينساكم، باش يكونوا معاكم في دياركم. واكيد برشا ناس عندها بليزيور ارتيكل تبروير في دارها وماهيش فاهمه شنو تعمل بها. هيك علاش جاتني الفكره كل نهار واللي نهايين نعمل ان فيديو نحكي على كيلكو زارتيكل تبروير نفسرهم كيفاش تستعملوهم وشنو هما ليوتيليتي نتاعهم، خاطر برشا حرفاء وبرشا كليونات ياخذوا في البرودوي تبروير وما يعرفوش شنو يعملوا بيه. دونك انا اليوم باش نحكي على لي دو ماكسي لي دو تيربو هذوما دو زاباري اللي هما نستعملوهم باش نقطعوا بيهم برشا حوايج. باش نبداو باش نحكيو على الميني تيربو شيف هذيا الصغيره الحربوكه الصغيره هذيا اللي هي فريمون عاجبه برشا ناس وبالحق انا ارتيكل ياسر اسونسيال في كل كوجينه. دونك الميني تيربو شيف من شنو يتكون؟ الميني تيربو شيف نتاعنا يتكون من ريسيبيون. الريسيبيون نتاعنا فيه التيج هذايا الصغير كيف ما تشوفوه في الكاميرا نتاعنا. في القاع نتاع الريسيبيون نتاعنا ثم هذه البارتي سيليكون اللي هي انتي ديرابونت باش ما يزلقناش على الخامه نتاعنا واللي على البلان دو طرافاي. عندنا دي لام، عندنا اللام هذوما دي لام مينوكس انوكسيدابل على 3 نيفو باش تريحي لنا كل شيء. وعندنا لو كوفيركل موتور اللي هو فيه الخويات هذايا اللي هو انت باش يخولك شنو باش تريحي بيه. شنو نستعملوها الميني شيف نتاعنا هذه؟ نستعملوها باش نريحيو برشا حاجات، نستعملوها باش نريحيو. دونك اول حاجه اللي انا عجبتني واستعملتها في الكويزين نتاعي وياسر بالحق طياره اللي هي لا دموع بعد اليوم. شنو معناها لا دموع بعد اليوم؟ على خاطر البصل كي تحطه هنا ما عادش تقعد كيكه تقطع بالسكينه وانت دموعك هابطين وفي حاله وكل شيء. دونك انت باش تغسلوا البصله على 3 ولا على 4 طروف وانت تبدا تجبد بالخيط وهو يبدا يرحيهولك. دونك انا نستعمله للبصل للثوم باش الطماطم مثلا اذا كان نحبوا نبعدوا على لي طوماط كونسونطري باش نكنجلوا لي طوماط وحدنا في الدار. سينو تحب تعمل بيه فاكهه مهروشه، تعمل بيه سلطه مشويه اللي امبيكابل وتجيك كاينها بالمهرس. والفايده كونه شنو يا جماعه؟ كونك انت راهو قد ما تجبد الخيط راهو قد ما تتحكم انت في الكاليبر نتاع الجود نتاع الحاجه اللي انت حاجتك بها. السلطه الخضراء يعينك برشا في الفقوس في السناريا في برشا حوايج. التم اذا كان عندك كونتيتي صغيره راك تجم تعصروا من زيتو بالكدا وتنشفلوا زيتو بالكدا ومن بعد بالطبيعه تحطوا وتجبد تقطعوا بالتساوي ماشي بزر باش تولي الكونتيتي عندك كبيره. اذا كان انت لقيت روحك تحب انجاجيت روحك مثلا في اون بيتزا ولا في دي ساندويتش ولا في تارت وتحب تعمل بيه. دونك هذه الميني شيف انا راهو نعمل بها حتى لي فروماج اذا كان نحب نربي بها دي فروماج نعمل. دونك كيما قلت لكم فيك نعمل سناريا. المعدنوس لاستيوس نتاعو يكون شايح واذا كان وصلت بليتو راهو ترحي معاه حاجه اخرى. دونك الميني شيف نتاعنا هذه دونك طريقه جبدان الخيط فيه حرفه خاطر راهو زاده ما تجبدش لا الفوق لا لوطا. دونك تجبد هكا اوريزونتالمون تجبد الخيط نتاعك للفوق لا لوطا باش ما الخيط ما يتهرش. بيان سور باش تتمسخنا هي الميني شيف نتاعنا هذه باش تتمسخ سورتو بالسلطه مشويه وبرشا حوايج. دونك كي تغسلوا بربي ما تحطوش في الطليه نتاع الواحد، اغسلوا وحطوه يستقطر ثم البارتي هذه اوفير دو طون اون طون اللي باش تهبط لك الماء. وسينا يا جماعه راهو هذايا الكوفيركل هذايا تنجموا تحلوا وتنصفوا زاده من الداخل ما تحلوش برشا باش ما يفزلناش الميكانيزم نتاعو. هذايا حكينا شويه على الميني شيف. الميني شيف هذيا ثم الميني شيف دونك اللي هي الصغيره وثم الماكسي تيربو شيف اللي انا ما جبدتهاش مانيش باش نحكي عليها اللي هي الموين. والا عندنا ليكسترا شيف هذيا. ليكسترا شيف نتاعنا هذيا اللي هي كيما نقولوا احنا لا بلي غراند في الجام هذيا هي الحجم الكبير في الجام هذيا. دونك ليكسترا شيف هذيا من شنو متكونه من الريسيبيون تاعنا اللي هو غراديي فيه 1.2 لتر كيما تشوفوها الغرادياسيون نتاعو هنا. دونك فيه سيليكون هذايا اللي هو انتي ديرابون باش ما يزلقناش على الخامه وعلى البلون دو طرافاي نتاعنا. في لي لام نتاعنا هذوما اللي كيما تشوفوهم دي لام ترونشونت سيغ 3 نيفو باش يرحي لك كل شيء. باهي فيه لو كوفيركل 1 اي لو كوفيركل 2 كيف ما تشوفوا الكوفيركل نتاع الميني شيف راهو يمشي زاده على الكوفيركل نتاع ليكسترا شيف نتاعنا.
دونك هذايا علاش عملوا الحجم الكبير، على خاطر ساعات عندنا دي غروند كونتيتي تاع خضره ولا كيلو سلطه مشويه، باش ما تقعدش تلحي بشويه بشويه وتاخذ برشا وقت الحكايه هنا. دونك باش تلحي بالواحد هذايا، سينو بخلاف الرحيان وبخلاف حكينا برشا على حوايج اللي ترحاو. دونك سينو وما تقولوش راهو باش تقعد معبيه، لا شفتوهم لي لام نتاعو اراوندي، لي لام نتاعو هذوما الاراوندي باش يخولوه حتى الحاجه اللي تطلع الفوق وهو يجبدها ويكملها يخليها تترحى. سينو عندنا ليلات هذه الركاضه هذه اللي باش نستعملوا الاكسترا شيف في دوتر ريسيت، مش كاين للرحيم مش يولي باش نوليو حتى نرقدوا بيه دي بتي جاتو، معناتها دي جاتو ولا دي كريب ولا دي زومليت صغار وكل شيء. دونك لي سوفي كونك انت تركحوا هكا. دونك شفتوها كيفاش على اول مره وتبدا ترحي على روحك. سينو شفتوها البلايصه هذه موجوده راهي باش تحط فيها القميع هذا اللي هو غراديي جيسكا 50 مليلتر، راهو باش تجرم تعملوه على خاطر الارتيكل هذا يعمل لنا حتى المايونيز. وكيف ما شفتوها تتحكموا انتم يا جماعه في النسبه في الواحد هكا، قد ما ندور قد ما هي تتحلى النقبه. دونك هو قوه المايونيز في قوه الزيت اسمه يهبط اون فيل، دونك ميزو يهبط بشويه بشويه. دونك انت باش تحط الكونتيتي نتاع زيت النباتي نتاعك وتحطوا محلول شويه، ما تحطش الترو محلول على الاخر باش تلحي بيه تعمل بيه تركض بيه المايونيز نتاعك. دونك هذه الاكسترا شيف. دونك كيما قلت لكم نستعملوها نقطعوا بها الغله، نقطعوا بها الخضره، نرحيو بها، سينو نعملوا بها لي روسيت نتاعنا الكل اللي هما دي كوكتيل دو فروي، دي كريب، دي زومليت الصغار وكل شيء. دونك هذيا اليوم كنا اللي حبينا نحكيو عليهم، هذوما دو زاباري تري اسونسيال في الكوجينه نتاعنا. وما ثماش مراه ما خدتش البرودوي هذايا وما فرحتش بيه وما اقتنعتش بيه في دارها. دونك تبعونا على الشين يوتيوب نتاعنا اللي هي سعيده مصفر تابروير، عملوا ابوني للقناه هذيا، كونوا معايا. دونك باش نحاول نودكم كل نهار ببرودوي نحكيو عليه كل نهار، برودوي تابروير جديد نحكيو عليه باش انتم في دياركم نزيد نقرب لكم اكثر. وكي نلزم ان شاء الله نعملوا دي غوسيت صغار باش تشهيو بهم صغيراتنا في الوقت هذا اللي قاعدين فيه بالديار. نعاود نذكركم راهو مازال الحاجه الصحي، كملوا قعدوا في دياركم وشدوا دياركم وانسوا عائلتكم. اتري بيانتو، الى اللقاء.